الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم. حسن إدارة البيت والأسرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. كل مشروع ناجح يكمن وراءه مديرا ناجحا، والبيت والأسرة هي أعظم مشروع، لذا لا بد لها من إدارة ناجحة. والإدارة الناجحة هي مسؤولية الأب والأم في البيت والأسرة. أيها الكرام، إن إدارة البيت تحتاج تفرغا تاما للأسرة من قبل الآباء والأمهات، واعتناء بمهام هذه الأسرة ابتداء من السكن والنفقة والتربية والقيام بأعباء البيت. وإن وضع برنامج للبيت يتخلله الدراسة والنزهة والزيارات وغير ذلك يعتبر من الإدارة الصحيحة. ومن الإدارة الناجحة للأسرة توزيع أعمال البيت بين أفراد الأسرة، وعدم تحميل الآباء ما لا يطيقون، وتعويد الأبناء على أعمالهم ومهامهم الشخصية. لذا فإن حسن إدارة البيت والأسرة أمر واجب ومهم، وإن ثمرته وأسرة ناجحة متفاهمة متميزة منضبطة. اللهم احفظ أسرنا وأبناءنا، وصلى الله على نبينا محمد. الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم.